الحلوى هذه لعشاق noix de coco، درتها لكم من قبل وكامل جربتوها وعجبتكم. نروحو دوكا نديروها مع بعض. خلطت الزبدة مع السكر وشوية تاع la vanille وشوية تاع الملح، زدت لهم jaune d'œuf وشوية تاع الحليب وليمتها بالفرينه، ومن بعد مباشرة نبداو نخدمو فيها في les moules. بعد ما نشكلوهم نثقبوها بفرشيطه ونخلوها تبرد في ال congélateur 20 minutes، ومن بعد نطيبوها à 180 degrés. للحشو خلطت ال Nestlé اللي هو lait concentré sucré مع noix de coco، هذا مكان. نبداو نعمرو فيهم très très bien. بعد ما نعمروهم مليح، دوكا نروح نوجدو chocolat blanc. زدت لها مغرف تاع الزيت، نبداو نطلوهم كامل بال chocolat blanc، ومن بعد نروحو نشكلو كريات تاع ال Raffaello. خلطت هذيك la farce اللي بقات لي، زدت لها noix de coco وبديت نشكل des boules. ومن بعد هذوك les boules نروح نرمدهم في noix de coco، نبداو نزينو بها الحلوة تاعنا. كما شفتوا، مكونات بسيطة درنا حلوة بنينه.